غزل احسن مو؟ اي غزل غزل. وحق رصعة خدودك بلوى شفتك. الله اكبر. بجمالك ما انت رحمه. بلوى شفتك ولك طرقاعة خدك. بلوى شفتك ومصيبة بضحكتك طاحت علي. منه النكر عهده من عهد من انهدم قلبك وقلبي منع هدما عشقنا تعرف عهده من عهد من؟ من عهد من قبل الاسلام هسه تخون بيه. الله يسلمك. الله على والدي الخميج هذا. امين. يلا نسمع منك ابو احمد. والله انا يعني شقرة مثلا يعني مثلا كيفك؟ والله انت ايش تقرا حلو. لك حق عينك ورمشات. الله تظل طول العمر امشي ورمشات. ورمشات عندي بالقلب منك ورم شاكي هي دي الورم لو مريت. الله الله. وبذي احبك احبك ما احب على الارض سواك سبحان الذي من طين. سواك سواك بشر لكنه ويا القمر. سواك سواك واحد فوق واحد بين يديه. الله الله. احمد قالوا رحله قلت لهم شرح لي. قالوا باع قلت لهم شرح لي. مو ذنبي اجا فاهم شرح له افهم مني يعني الخلل بي. الله. استاذنا الكبير ابو سام يقول تعالوا وشوف الدلال شيبات كبرنا وصار اسمنا اليوم شيبات. عاين منو براي وشفت شيبات شيبات قلت يا روح هذا نداردي. الله الله الله. يلا ابو الشاعر ليل العيب جاي يشوفك لو لا؟ اي اكيد. نعم. اي خاف. يلا ليش بالسرعة هي بالسرعة. شو اليوم بس وياي؟ شنو غزل هذا اعتبره لو شنو؟ يا معود لا تسوي مصيبة يا غزلتي. احرص على الغزل حمزة والالفاظ. الله ما عليك كاتبه طبعا. اليوم يبغى يمي حمزة. احرص على الغزل حمزة والالفاظ الذهب للمجتمع كله والالفاظ اسم الروح اهولي ولا الفظ ولا الفظ كلامي يزعل الشاشة علي. اغلط ولك مرة ولك اغلط ولك مرة علي فوت وهم قلبك تلوح هم علي فت صدق مرسوم مفصل علي ايش كثر قاسوك بس ترهم علي. الله اكبر. الله. ابو شموس نفس واحتاج شمك يا هوانه العمر ذل بغيابك يا هوانا اتيه روحي يمك يا هوانا يا هوانا خيالك مرة دلاني علي. الله اكبر. ابو شهاب لك من بدليل شوق ودمن وغيرك يا حبيب القلب ودمن ودمن عليك انا صرت مجنون ودمن مخبل ودمن شي يصير بي. الله الله. ابو سام نريد من عنده اذا تأيدوني قصيدة قصيدة لازم.